كم ولد عندك؟ عندي 20. شو اساميهم؟ جيب لك رجل وشوفوا. مش حافظ اسمائهم؟ لا لا. بدي اقعد حدك وتسمي لي. حسين، هدول الصبيان. هارون. مين اسا؟ هلا عن جد مش حافظ اسماء اولادك؟ والله عن جد مش حافظ اسمائهم؟ 20 ولد، شو بدي اعدل لك لعدل لك؟